المعلومة اللي بعدها، 30% من الجليد عبارة عن بول البطريق المتجمد. Oh my God، بسبب الحرارة المنخفضة. نجي للأطفال. بتعرفوا انه الطفل اللي عمره من 3 ل 4 سنين فيه يسبح بأوردة الحوت الأزرق من كتر ماله كبير؟ Wow، كمان معلومة حلوة. بتعرفوا انه هتلر وبن لادن ماتوا بنفس اليوم الأول من مايو؟ بس هتلر مات بال 1945، اما بن لادن ب 2011. Okay، جينا للمعلومة اللي بتجنن. بصراحة انا كتير استغربت منها، لانه بنت يعني ما فينا، ما بعرف شو بدنا نسميها، محظوظة او منحوسة. حاولت تنتحر من بناء جدا ضخم وجدا عالي، ما حافظانة اسمه بصراحة لأنه صعب، بس وقعت من الطابق 86، زتت حالها، ولحسن حظها أو سوء حظها ما بتتخيلوا شو صار. بسبب الرياح وقعت بالطابق 85، يعني هي نزلت فعليا طابق واحد ووقعت بالبيت من جوا.